محتار؟ أي من منتجات التمويل العقاري تناسبك؟ سواء كنت مدعوم من صندوق التنمية العقاري أو كنت غير مدعوم، عندنا لك مجموعة كبيرة من المنتجات العقارية اللي راح تناسبك. وحتى لو كان عندك تمويل عقاري قائم، راح تلقى عندنا بعد الخيارات اللي تناسبك. بس الأهم، اعرف قبل تختار.